الا جينا نتبعوا لا ميثود الاولانيه اللي كنا تنديروا غادي نحلوا معادله اش عندنا بولينوم فوا بولينوم ياك. الا جينا بغينا نديروا هذيك الطريقه غادي نديروا اف دو اكس ايكال 0. الا بغينا ليتود دو سين équivalent x carré facteur 2x plus 1 égale à 0. On a produit قلنا الضرب فين تيكون تيسوى 0 الا كان واحد فهاد جوج تيسوى 0. دونك x carré égale à 0 ou 2x plus 1 égale à 0. غنحلوا هذه المعادله x carré تكون تسوى 0 الا كان x تيسوى 0. قاعده درتوها في الكاتريام وقيله x égale à 0 ou الا دينا 1 جا اخرى هي موان 1 قسمنا على جوج دونك هي x égale moins 1 sur 2. غنديروا الطابلو د السين ورطوا البال. دابا هنايا كاين شي لعيبات جداد زوينين. هذه الميثود الاولانيه. دابا نقول لا ميثود الثانيه. شوف هنا عندنا اكس عندنا موان لانفيني بلس لانفيني حيت اكس ابارتيان ا ار وتندير لي سوليسيون من الصغير للكبير موان 1 دومي وتندير 0. تندير الفاكتور الاولاني تندير ليه لا لين ديالو اللي هي اكس او كاري والاخر هو 2 اكس بلس 1 ولو برودوي ديالهم هو اف دو اكس. فوالا اكس كاري تتنعدم الا كان اكس ايكال 0 شفتها دونك بندير 0 هنا. فهمتي هادشي مزيان دونك غادي فهمتي داكشي الاولاني. عاوتاني 2 اكس بلس 1 تتكون تسوى 0 الا كان اكس ايكال موان 1 دومي دونك ها هو ولو برودوي ديالهم بيكون تيسوى 0 فيهم بجوج صافي. ها هو هنا غادي ندير بلس وهنا اش غندير موان. واه هذا راه اكس او كاري. اكس او كاري دائما بوزيتيف ما يمكنش ندير بلس هنا وندوز للموان. انا فين غلطت ياك انا مشيت مزيان. لا اكس كاري شوف رتو بال اكس كاري دائما بوزيتيف. اي حاجه اس 2 دائما بوزيتيف واخا يكون زيرو. وهذيك الطريقه اللي كنا تنبدلوا فيها لو سي ما كانش عندنا فيها لو كاري كاين هنا بولينوم. كان بولينوم هذه بيسونس كبيره هي واحد. هنا غادي نخدم بهذيك الطريقه 2 بوزيتيف غندير بلس هنا ودزت من الزيرو موان. اذا ردتوا البال بلس فوا موان هي موان بلس فوا بلس هي بلس فوا بلس هي بلس. اش تلاحظوا هنايا اشنو هو لو سين ديال اف دو اكس؟ نعم لو سين ديال اف دو اكس لا لو سين ديال اف دو اكس واش ماشي هو لو ميم ديال 2 اكس بلس 1. اذا ردتوا البال هنا عندنا موان هنا عندنا موان هنا عندنا بلس هنا عندنا بلس هنا بلس هنا بلس. دونك لو سين ديال اكس كاري واش تيبدل شي حاجه؟ لا تيبدل حتى شي حاجه. دونك كاينه ميثود اخرى نقدروا نخدموا بها بلا هادشي صافي. الا ردتوا بال لو سين ديال اف دو اكس هو لو ميم سين ديال 2 اكس بلس 1 صافي مزيان. هادي غنسميوها ميثود 1 ام 1. نديرو الميثود 2. لا ميثود 2 غناخدوها ثاني اف دو اكس قلنا هي اش x carré facteur 2x plus 1. وقت ما كان عندي ان برودوي او لا كسر فهمنا غير يكون الضرب او لا القسمه ولقيت شي واحد من دوك العوامل بوزيتيف نقدر نحيدو عليه ونخدم بلو سين ديال هذاك اللي بقى بوحدو فاكتور لا. في هذه الحاله فين هو لي بوزيتيف عرفناه بوزيتيف x كاري صافي. ها هو قلنا quel que soit x appartient à R x au carré le signe ديالو كي داير بوزيتيف. وان جينيرال داك اللي عرفنا لو سين ديالو نقدروا نحيدوه غير حنا نخدموا بوزيتيف صافي. عندنا x carré positif alors le signe de f de x est celui de 2x moins 1. voilà يعني ملي هذا بوزيتيف دونك لو سين ديال هذا كامل هو لو سين ديال الفاكتور اللي بقى. مفهومه كلشي فاهم هادشي؟ اش قلتي عثمان؟ كنت عايش كاع مزيان هاكا deux x plus 1 égale à 0 équivalent x égale moins 1 demi. راه قول حلينا هاد المعادله ونجي ندير دابا الطابلو ديال اف دو اكس. واخا حنايا بغينا نديرو السين ديال 2 x بلس 1 علاش؟ حيت قلنا له السين ديال 2 x بلس 1 هو نفس ديال اف دو اكس. دونك x اف دو اكس موان لانفيني بلس لانفيني موان 1 دمي 0 لو سين مضروب في x هو بلس مع موان. الا رزتو البال هاد الطابلو كاع بلس ساهل حتى في القرايه ديالو ساهل. لا بالعكس شوف هذا كي داير
لا ديك اكس او علاش مزيان علاش مزيان هذا ها لا هو الحساب ديالو هذا ساهل. شو هاد القضيه بعدا باش نتفاهموا هذه الطريقه باش تخدم بالزمن كون حيت بارفوا تيجي في الامتحان يقول لك montrer que le signe de f de x c'est celui de 2x plus 1 تيعطي لك سؤال فاهمين يعني خصكم تقولوا لنا عندنا x كاري بوزيتيف الوغ لو سين هو ديال هذاك فاهمين دابا اش غادي ديروا نتوما غاديين تقادوا لينا راه ما درناهمش انتوا ديروا ما بس ياك الحمد لله 17 صراحه سهله 17 سهله بزاف كلشي ساهل كلشي سهل الحمد لله انتوا استاذ ديالنا لا هادشي راه ساهل لا والله الا هادشي لا ساهل بلا ما تكون لا غير هكا بالشوفه x قلنا appartient 0 plus infini donc h x كيدير بوزيتيف ولا نيجاتيف بوزيتيف donc x هو بوزيتيف racine de x كي دايره بوزيتيف 4 كي دايره بوزيتيف. donc f de x كي دايره بوزيتيف من الاخر on a quel que soit x appartient à 0 plus l'infini ولا نديرو كاع بلا هكا نخدمو ب on a x appartient 0 plus l'infini alors x supérieur ou égal à 0 et racine de x qui دايره هي supérieur ou égal à 0 يعني تنحطر هذا وهذا اش بقى لي خصني نزيد 4 على هادي x بوزيتيف هاد x هذا et racine de x تيبان لك دابا هكا لا شو دابا صراحه خصك تجي لهنا كون جيتي لهنا احسن اجي جي هنا دابا كلشي بان ليا مزيان قلنا x بوزيتيف et racine de x plus 4 حتى هي بوزيتيف دونك لو برودوي ديالهم كيف شو يكون قال الاستاذ لا حيت كبر من 4 و4 كبر من 0 دونك صافي شوف واش تلقى لونجسترومون فهم دابا هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف دونك لو برودوي ديالهم كيداير بوزيتيف والبرودوي ديالهم راه هو اف دو اكس صافي وغنجيو ندير دابا الطابلو دو سين واخا ما نطلبش علاش هو دار حيت اكس يقدر يكون تيسوا زيرو وإلا كان اكس تيسوا زيرو هاد لو برودوي غاديولي تيسوا زيرو غير هذا ما عمره يكون تيسوا زيرو جامي حيت كاينه بلوس كا بلس 4 x f de x قلنا من 0 حتى بلس انفيني بلوس صافي خف نزربنا هذاك الشيء دابا نتوما غادي تقادوا لنا 18 يلا لا ريمارك اللي كاينه هنايا عندها ان برودوي كينضرب دو فاكتور هذا الفاكتور عرفناه بوزيتيف معروف دونك اشنو اللي تيحكم ليه لو سين كامل هو لو سين ديال هذا كامل هذا هو لو سين كيفاري هذا تيفاري هذا لو سين هو اللي تيفاري دونك خصني ندير الا قدرت نلقى لو سين ديال x carré plus 4x moins 5 دونك لقيت لو سين ديال f de x directement on a quel que soit x appartient à R x carré plus 2 positif alors le signe de f de x est celui de ضروري الا بغيت تحيد هذا خصك تكتب هذه الجمله ما كتبناش بحال ما درتش والو موان 5 وقلنا له السين ديال هذه خصنا نديروه باش بدلتا نحلوا معادله بدلتا وتنديروا لو سين دونك غادي نديروا بوتي تا بوتي بي بوتي سي اشنو بوتي تا هو 1 بوتي بي 4 موان 5 دلتا بي كاري موان 4 AC بي كاري هي 16 موان 4 فوا موان 5 فوا موان 5 فوا 1 اللي هي 36 36 الحماق ياك حماقة التمارين دونك كاينين دو سوليسيون x1 شوف x1 و x2 moins b plus la racine de delta sur 2a et x2 هو moins b moins la racine de delta نفس الحاجة moins b قلنا نقلبوا الإشارة ل b donc moins 4 plus la racine ديال 36 هي 6 elle a 2 fois 1 اللي هي 2 de la même façon moins 4 moins 6 elle a 2 هادي قلنا بتعطينا 1 وهادي شحال قلنا بتعطينا موان 5 موان 5 وتنجي تندير الطابلو دو سين ها هو عندنا x f de x قلنا له السين ديالها هو لو سين ديال هاد x carré plus 4x moins 5 moins l'infini plus l'infini moins 5 هي الاولى حيت هي الصغيره ياك وعندنا هي اللي من بعد منها ها هي
وغندير هنا لو سين دو ا لو سين دو ا لو سين كونترير دو ا. دابا غندوزو ل 19 غادي نلقى حتى هي قدامكم اش تعاودوا في الطرف راكم صافي بريفي دو زيرو من زيرو يلا دابا اش غنديرو لا لا ديفيرون دو زيرو ماشي كبر من زيرو لا قلت محروم محروم صافي معناتها تقرا بلونجلي داكشي اللي قلت لك انا ديفيرون 2 x moins 1 الى x كاري x appartient قلنا ار ايطوال هي نجيمه زيرو ما كاينش محرومه من زيرو محرومه من زيرو الحرمان هادي يلا اول حاجه x كاري كي يجي لو سين ديالها بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف حيت x ما عمرها يكون تيسوا زيرو اون حيت كاينه ار كلكو سوا اكس x كاري موجب ياك هاو واش غادي يكون تيسوا زيرو ولا لا هاد اكس اس 2 علاش حيت اكس ما عمرو غادي يكون تيسوا زيرو حيت اغيطوال هي انه هاد اش يعني اكس كاين هنا ما عمرو غيكون تيسوا زيرو دونك اكس كاري تي ما عمرها غتكون تسوا زيرو اكثر من هذا عندكم واحد لانفورماسيون اخرى الا عندكم شي حاجه بوزيتيف في المقام عرفوها راه ستريكتومون بوزيتيف حيت المقام ما يمكنش يكون شي حاجه داكشي اللي في المقام ما عمرو غادي يكون تيسوا زيرو يا اكس كاري يا من غير اكس كاري هادي ريغل جنرال تعادل حتى هذا بطبيعه الحال ما يمكنش يكون تيسوا زيرو تنهضروا كاع الفاريابل كاع اللي تتفاري alors le signe voilà de f de x est celui de 2x moins 1 واش فهمتوا دابا لا تكنيك كيفاش غاديه دونك اش غادي ندير لو سين ديال 2x moins 1 دونك نحل المعادله 2x moins 1 ايكال 0 x شحال تعطينا 1 sur 2 غنديو moins 1 جا اخرى هي 1 نقسموها على 2 دونك 1 sur 2 ياك ونجيو ندير الطابلو دو سين هنا هذا الطابلو دو سين بيكون مختلف شويه باش ها اكس ياك في ار ايطوال اش عندنا موان لانفيني زيرو بلوس لانفيني وقت ما شت شي نومبر ما داخلش في لونسومبل ديال الديفينيسيون تيخصو يبان هنا ضروري خصو يبان في هاد الفوق ديال لي زيكس اكس اش ما يمكنش يساوي زيرو دونك غنجي نحط زيرو هنا ضروري وغندير تحت منه جوج شرطات فوالا اش تعني جوج شرطات انه اكس ما عمرو غادي يكون تيسوا زيرو صافي وعندي لا سوليسيون اللي هي 1 sur 2 وندير اف دو اكس كاين شي مشكل ولا شي باين قلنا في لا دغوات ديال لا سوليسيون تندير لو سين ديال العدد اللي مضروب بوزيتيف اكس دونك بلوس موان موان وحنا درنا ليتود دو سين حيت زدنا من زيرو شوفي دائما عندنا ا اكس بلس بي الا بغينا لو سين ديال اف دو اكس ايكال ا اكس بلس بي بهذا الشكل هذا دائما تنحل المعادله تلقى الحل ديال المعادله هو موان بي سور ا الا كانت ا ديفيرون دو زيرو بطبيعه الحال ولو سين ديال اف دو اكس تنجي هنا لو سين دو ا وهنا السين كونترير دو ا صافي غير قلت هذه قاعده صافي مزيان حتى لهنا صافي باين شوف لا فيديو كتبها مزيان حيت راه دابا خدام بين نتايا القاعده راه الا تعلمت تخدم بالحاجه القاعده تولي غير فاكولتاتيف علاش مزيان واحد يكون تيخدم بزاف في التمارين القاعده كاينه في الدماغ واخا ما عرفتش تكتب القاعده تولي هي بدماغ خدام بها انت بلا ما تفكر واش نتوما دابا فاش تهضروا بالدارجه كتفكروا في اشنا هو الفاعل وشنو المفعول به واشنا هو شي واحد ما عمرو قرا واش ما يهضرش هو بالعربيه الا ما تعرفش شنو الفاعل شنو المفعول به شنو هو النعت تلقى تيهضر احسن من شي واحد عارف هادشي يقمعك وتكون كايليك وكلشي فهمنا 20 f de x قلنا هي اش 2 racine de x moins 1 sur x 2 زائد 1 x appartient اش قلنا 0 plus l'infini صافي مزيان قلنا ان x carré plus 1 بوزيتيف باينه x carré plus 1 بوزيتيف علاش الانترفال تيعاوننا في شي حالات في هذه الحاله ماشي مهم الانترفال صافي عندنا قلنا اون quel que soit x appartient à r هنا نخدمو حنا في هذا الانترفال ما نديروش r واخا هاد لانفورماسيون اللي كتبناها راه صحيحه حتى هي صحيحه x carré plus 1 strictement positif كاينه في المقام ما عمرها تكون تساوي زيرو كبر من زيرو ولكن ما عمرها تكون تساوي alors le signe de f de x est celui de 2 racines de x moins 1
إلا بغينا لو سين ديال دو غاسين دو إكس موان 1 خصنا نحلو المعادلة دو غاسين دو إكس موان 1 إيكال 0. تنعزل غاسين دو إكس بحال تنعزل إكس بتعطينا غاسين دو إكس هي اش؟ هي 1 سور 2 حيت غنديو موان 1 جا اخرى بتولي بلس 1 وغادي نقسمو على جوج ياك باين. حنا علاش نقلبو؟ واش نقلبو على غاسين دو إكس ولا على إكس؟ على إكس. دونك خصنا نرفعو هذا أس 2 وهذا أس 2 باش نمشي الجذر فوالا غيمشي لا غاسين مع الأس بتبقى لنا إكس إيكالا 1 سور 4. ونجيو ندير الطابلو دو سين تري سامبل. ها هو إكس 0 بلس لانفيني وهنا اف دو اكس فوالا وبغينا نديرو 1 سور 4 فوالا. وغنجي ندير في لو سين اللي من ديال الزيرو كوفيسيون ديال اكس ديال غاسين دو اكس وندوز موان. وحنا درنا ليتود دو سين. بالنسبه ل 21 ساهله 21 بزاف. غاديين معايا عافاكم هادشي تعاود في الدار صافي نديرو هكا باش نربحو الوقت. المهم عرفت انت ما تعاودش في الدار انا غير تنطلبك الا كان ممكن عافاك سي تو بلي. اتمنى ما كاينش غير الكابراج الكاميرا ديما تنزل عليا. اذا انا تجمع خويا الستاتيات تاعك اي تنظر كنتي بيري تمام اكرو باش الكابراج صافي. يلا شوفوا هنايا عندنا لا غاسين دو اكس بوزيتيف هذيك باينه فوالا غاسين بوزيتيف غاسين موجبه زائد كاينه في المقام دونك ستريكتومون كيل كو سوا اكس ابارتيان 0 بلس لانفيني او 0 ما كاينش هادي ما كاينش مفتوح. غاسين دو اكس ستريكتومون بوزيتيف مي ما كاينش داك العدد. الوغ لو سين دو 0 حيت اوفر شرط البال الا كان الانترفال فيه بحال هكا مثلا 3 حتى 4 نقدر نعوضو. اكس يقدر يكون تيساوي 4 و3 ما يمكنش فهمنا. ماشي ممكن. الا كنتي عاطيه بالضر غنخاصم معاه ولا كنتي سميتو راه ما مخاصمش معاه صافي. اي سولوي 2 التومي كنفكر في التمارين ديال وشوف هنا شوف هذا هادشي تنقادو شوف هذا هادشي تنقادو. اي سولوي 2 موان اكس كاري بلس اكس موان 1 قلنا هادي الا بغينا ليتود دو سين ديالها خصنا دلتا دونك خصنا نديرو بوتي تا بوتي بي بوتي سي موان 1 موان 1 دلتا هو اش هو بي كاري موان 4 ا سي قلنا بي كاري هو 1 موان 4 فوا 1 دونك هي موان 3 دلتا كي داير نيجاتيف elle n'a pas de solution donc اشنو هو لو سين ديال هاد ليكسبرسيون هو لو سين دو ا صافي لو سين دو ا ديريكتومون ها هو نجي نحطو ها هو يا شوف هنا شي المهم ما صافيش تحسب هادشي راه مهم والله الا تحسب ها هو ما حيت عندنا اوفر يعني اكس ماشي يكون تيسوا 0 تنديرو جوج شرطات بحال كيما درنا قبيله. ولو سين ديالاش ديال ا لو سين ديال هذا هو اللي تندير هنايا دو ا اللي هو بلس موان ياك كل خد الاستاذ فرق بين موان و بلس